أنا عندي حل وفي يوم أكيد هقدر وطول أبعد سما. أنا في قلب يقدر يقول الكلمة من غير ترجمة. بحلم كل في يوم كيان واخد مكان بوصل لأحلى من أمام. الشمس نورها عشان يبان لازم تكون الدنيا قبل مظلمة. المستحيل وهم بخيال كل اللي ساب القطر فات. بس اللي يتعب في الزمان ده بكرة يعمل معجزات. يفرق معانا كل حد وكل ايد بتشدنا. وازاي في ناس واقفين ورانا بدون سبب بتحبنا. ومكان ما حلمي كن هروح دايما هنا. في حلمي مستنيني على خط النهاية. ومن غير ما تحتاج حد فينا احنا معاك. هتكون في يوم بطل الحكاية. أصلنا واحد، اختلافنا مش خلافنا، مهما كان الكل واحد، أصلنا في الكون ده واحد. أيوة عند رأيي، بس رأيك برضو جايز، متقبله وأقبل حقيقته واختلف، وفي النهاية نتفق إن اختلافنا مش خلافنا. مهما كان شكلك ولونك، مهما كان جنسك ودينك، كلنا في الأصل واحد، أم واحدة، أب واحد، رب واحد. شايفنا من سابع سما، عارف إننا واحد، أصلنا في الكون ده واحد. مهما صورت بكلامك إني مختلف، عندي تحدي ومؤتلف، أحب أقولك إننا في الكون ده واحد. بختلف عنك في شكلي ممكن، احتمال وجايز، بس أنا وياك مش غريب. إنسان عايش حياته لربنا، عدى الحدود وانطلق كان طريقه للسما، اتحدى خوفه واهتدى للنور حياه، واكتشف ان اختلافنا سر اتفاقنا، واختلافنا مهما كان هو النجاح. ايوه الفلاح وطريق هدايه للبشر. اختلافنا مش خلافنا، مهما كان كل اللي بينا، اختلافنا في اتفاقنا، مهما كان شكل اختلافنا، مهما كان صوت اختلافنا، مهما كان وجه اختلافنا، نختلف او نتفق في الحالين، اختلافنا اصل اتفاقنا، واختلافنا مش خلافنا لانه من اسباب وفاقنا، والدليل لطريق نجاتنا. واختلافنا مش خلافنا، اصلنا في الكون ده واحد، رب واحد في الحياة، نصير عباده للنجاة، عارف ان اختلافنا يكمل دايما بإيدنا، فيكون جمالنا ويكون كمالنا في اختلافنا، أصلنا في الكون ده واحد، واختلافنا مش خلافنا. نفسي بس هشوف واحس في عيونكم أسرار تحلها. قالوا الجمال في الروح عشان هي اللي باقية، مهما هتعدي السنين. قلت الكمال إنك تشوف نفسك جميلة بأي شكل في كل عين. Yeah.
ما شوفش نفسي في مرايتك ومليان عيوب. في حاجات كتير ما تبانش للناس في العيون، محتاجة تتشاف. اختلافنا مصدر قوتنا، فنحن مختلفين شئنا أم أبينا، وعلينا أن نقبل اختلافنا بكل أشكاله وألوانه وأنواعه أيضا. رأيي صواب يحتمل الخطأ، ورأي غيري خطأ يحتمل الصواب. علينا أن نقبل الرأي والرأي الآخر، ونقبل بعضنا البعض على اختلافنا، سواء في الدين أو اللون أو الشكل أو النوع، أو حتى اختلافاتنا في قدراتنا وتحدياتنا. فاختلافنا مصدر قوتنا، وبه نكمل حياتنا. نحن مختلفين ولكننا معا دوما متواصلين.